ماما حبيبتي، مشتاقة لك. فريدة مشتاقة لك يما، صغيرتي فراشتي. وين كنتي؟ وسام اخويا مات. جمال راح، وانت عيب عليك يا وسام، عيب عليك. ولا يقولون جمال مات. شلون يعني مات؟ قولوا كذب، قولوا جمال ما مات، قولوا جمال ما عفنا. انت قتلتي. على شنو تتباوعين؟ جمال مات بسببك. خطيبك المخبل هو اللي قتله. ايش دا تحكين انت؟ صدق هذا الحكي؟ طبعا صدق. منو له مصلحة بهاي الدنيا يأذي جمال غير مهند؟ سمر لا تبالغين. أنا دا أبالغ؟ يعني ماكو هيج احتمال مثلا؟ لا مستحيل، لا لا لا.